أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم ना इसको लॉन्ग नहीं करना बेटे। वो पेश के आगे वाव पे जज़म हो ना, फिर उसको लॉन्ग करते हैं। यहाँ वाव पे जज़म नहीं है, वाव के ऊपर जो हमज़ा है, हमज़ा के ऊपर जज़म है। हमज़ा को झटके से पढ़ना है। तसुकुम तसुकुम تسؤكم इन तुबदलकुम तसुकुम إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها الله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بهيرة ولا سائبة ما جعل الله من بهيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا هم ولكن हमीयू नहीं बेटे, हा को लॉन्ग रखें। वाला हामियू ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة
شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لئن نشتري به ثمنا ولو كان यहाँ से पढ़े जरा फयुक़सिमानि बिल्लाहि فيقسمان بالله إن ارتبتم لأن نشتري ला को लॉन्ग करें फिर नश्तरी पढ़ें ला नश्तरी به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم فاتقوا الله واسمعوا الله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم.